ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون لله ما في السماء إن الله هو الغني الحميد لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد لله ما في السماوات والأرض لله ما في السماوات والأرض لله ما في السماوات والأرض ولو أن ما في الأرض من شجرة أخلام والبحر يمده ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر Thank you.
أول مرة. دي مفيش بشر ولا جن يقول كده. ده إيه؟ ما نفذت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحد إن الله سميع. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي تجري في البحر بنعمة
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجيهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. ولا مولود هو جاز مع والده شيا يا ولا مولود هو جاز عن والده شيئا ولا مولود هو جاز عن إن وحد الله حق إن وحد
ولا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور تغرنكم الحياة الدنيا فلا تغرنكم